حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. وقال هذا احنا قاعدين هنا ما راح نطلع من غرفة الاجتماعات هذه وأنا معكم إلا خالصين من الموضوع هذا. الحكومة دخلت الآن في مسار أنها تفصح عن بيانات مالية لم يسبق الحكومة فصحت عنها. الاقتصاد السعودي أكبر اقتصاد في الشرق الأوسط، وضمن أكبر 20 اقتصاد في العالم، ويستهدف في 2030 أنه يكون ضمن أكبر 15 اقتصاد على مستوى العالم. هذا الاقتصاد نما وتوسع وزاد بفضل أهم محرك، ويمكن المحرك الوحيد، وهو الإنفاق الحكومي اللي متمثل في الميزانية السنوية للدولة. الميزانية السنوية حدث اقتصادي مهم جداً، من أول ميزانية في تاريخ السعودية اللي كانت بعد سنة من توحيد المملكة، وقتها كانت تبلغ تقريباً 14 مليون ريال، إلى آخر ميزانية قبل 3 شهور واللي تجاوزت تريليون ريال. فالميزانية حدث مهم لأن نمو الاقتصاد معتمد على نمو إنفاق الميزانية، ونمو إنفاق الميزانية معتمد بشكل كامل على إيرادات النفط. إذا أسعار البترول مرتفعة يزيد الإنفاق، وإذا الأسعار منخفضة نبدأ في حالة تقشف وشد حزام على قولتهم. طبعاً أنا يعني يمكن أعطي قصة مهمة جداً، وهو كيف كانت تدار ميزانية السابق. كانت عبارة عن عمل بسيط جداً مسؤول عنه فقط وزارة المالية، ومبني على افتراض لأسعار النفط وطريقة تعامل مع الجهات الحكومية بمصاريفها. في تلك الفترة وقبلها الحقيقة بدأنا نفكر بطريقة أشمل مع سمو الأمير. الأمير قال أنا أبغى أشوف وش السيناريوهات اللي قدامي، لو صار البترول ب10 ب20 ب50 ب60 ب70، وش السيناريوهات وماذا يعني كل سيناريو، وما هي الأولويات الوطنية، وما هي المصاريف اللي نصرفها ويكون لها أثر على إيجاد وظائف، على النمو، على تحسين ميزان المدفوعات، على التنوع الاقتصادي بشكل عام. بدأت الأسئلة الحقيقية تظهر، ليس فقط إنه إحنا والله نستنى سعر نفط ونصرفه، وفي الأيام اللي سعر النفط فيها عالي نصرف، والأيام اللي سعر النفط فيها أقل نتوقف عن الصرف. فكان سموه لازم التخطيط المالي. ليش؟ أبغى أعرف أنا وش السقف حقي، سقف الإنفاق. هذا طلب إنه معالي محمد آل الشيخ سوي دراسة في عام 2016، بداية 2016 نهاية 2015. هذه الفكرة نشأة برنامج التوازن المالي، إنه وش أفضل الممارسات العالمية في إعداد الميزانيات العامة للدول. الدول هذه لما تعد ميزانياتها كيف تسوي؟ أنا أبغى أشوف هل حنا يعني نعد ميزانياتنا بشكل احترافي ولا عندنا مشكلة في إعداد الميزانية. انعملت الدراسة وكانت فيها لجنة فيها عدد من الوزراء منهم معالي محمد آل الشيخ ومعالي ماجد القصبي، فنتج عنها أنه الممارسات المتعارف عليها أنها تعتمد على التخطيط المالي الذي يعتمد على تحقيق سقف للإنفاق. ما تقدر تخطط بدون ما تحقق سقف الإنفاق وتستهدف إيرادات معينة وتحدد طرق لتمويل هذا العجز. شاف الدراسة قال خلاص توكل على الله. أعطوها وزارة المالية في ذاك الوقت، أتذكر بداية 2016 أو بداية 2016 تعمل وزارة المالية على أنها تحقق هذه الأشياء. الشكل القديم في إعداد الميزانية اللي سمعناه من الوزراء قبل شوي يجعل الصورة ضبابية جداً بخصوص المستقبل، وهذا ما يتناسب مع رؤية 2030 اللي تبغى تخطط مو سنة واحدة ولكن 15 سنة قدام. فلازم تتغير منهجية التخطيط المالي. فيا ترى إيش اللي تغير فيها بعد ما تمت دراسة أفضل النماذج العالمية وبعد ما تم استقطاب وزير مالية جديد؟ رحلة إعداد الميزانية طويلة جدا، تبدأ من بداية السنة، أغلبها على المستوى الفني يكون يعني الدور وزير المالية فيها محدود أول 6 شهور تقريبا.
نعرض على اللجنة المالية مرتين خلالها علشان بس التوجهات الأساسية والسقوف، بعدين يشتغلون فنيين. بس آخر 6 شهور تكون يعني مكثفة، فيها شغل مكثف، اجتماعات داخلية في وزارة المالية طبعا مع الجهات الحكومية وفي اللجنة المالية. رحلة الميزانية فيها 3 مراحل. أولاً الإعداد، تبدأ من نهاية ديسمبر في العام المالي السابق، تنحط التوجهات الرئيسية وبعدها مراجعة وتحليل ثم مناقشتها داخلياً في وزارة المالية إلى نهاية أغسطس. ثاني المراحل هي الاعتماد. هذه المرحلة يكون فيها تحليل أولي إلى سبتمبر ونقاشات نهائية في أكتوبر ونوفمبر، ثم يأتي إعلانها بشكل رسمي في ديسمبر. أما المرحلة الثالثة فهي مرحلة التنفيذ، وهذه مرحلة متابعة الصرف وتحصيل الإيراد وغيرها. طبعاً مناقشة الشؤون المالية بطبيعتها حامية وساخنة، فيا ترى هل في ميزانية لها قصة مختلفة؟ ميزانية تنشف الريق زي ما يقولون؟ هي ميزانية 2016 كانت ميزانية عصيبة، و2018 ميزانية 2018 كانت هي من أهم الميزانيات، أو خلينا نقول من أحد الاجتماعات للجنة المالية فيما يخص اعتماد الميزانية العامة للدولة. فكان الاجتماع هذا كان في جدة في قصر السلام، وكان في قاعة اجتماعات، وكان في قاعة ثانية رديفة، وكان في صالون الانتظار. فكنا نروح للقاعة ونجي، وبدأ الاجتماع. وزارة المالية عرضت اللي عندها من جانب النفقات ومن جانب الإيرادات، وكانت الطلبات أكبر من السقف، كانت الطلبات كبيرة جدا، والإيرادات تعرف طبيعة إعداد الميزانيات أنك ما تتفائل كثير بتحقيق هذا الإيراد، وتحاول أنك تكون متحفظ عشان لو انخفض هذا الإيراد ما تتأثر. فسويناها يعني بشكل أنه يكون فيها توازن بين الإنفاق وبين الإيراد، وأن نغطي النفقات الأساسية على الأقل أنها ما تتأثر اللي للجهات الحكومية. أعتقد أننا ما كملنا العرض، فكان سموه على طول قال مو مقبول ولازم نرفع الإنفاق ولا نقابل هذا الأرقام. وش رسالتنا للعالم إذا قلنا والله حنا بعد 3 سنوات بدينا نخفض على رؤيتنا التحولية؟ فأعطانا 3 شروط. قال أولاً الشرط الأول في الميزانية هذه أنها تحمي الأساس اللي هي المشاريع الرئيسية، الصيانة، الرواتب. 2 تبقى مشاريع الرؤية وبرامجها والمشاريع التحولية الكبرى على نفس السرعة. 3 تديرون العجز، إذا كان في عجز أبغى إدارة كاملة له، كيف بنعوض هذا العجز ومن وين، وش أثره على الاقتصاد، وش أثره على النمو وخلافه. فعلا كانت خلية النحل هذيك الأيام في غرفة اجتماعات كبيرة جنب مكتب الأمير، وكنا مجتمعين فيها، وأبن اللي يطلع ياخذ بريك. واضح من إجابات الوزراء أن ميزانية 2018 كانت عصيبة وصعبة، لأن الفريق كان مقدم ميزانية فيها انخفاض، بينما الأمير محمد بصفته رئيس اللجنة المالية كان يبغى نمو في الإنفاق عشان مشاريع وبرامج الرؤية تنطلق. وحسب نظام هذه اللجان القرار في نهاية الأمر بيمشي بالتصويت، فيا ترى مين اللي قدر يجمع أصوات أكثر؟ فكان مقترح أنه سقف الميزانية نفترض بس 975 افتراضاً، يعني 975 مليار، وكان في خيار آخر أنه تصير تريليون و25. إلين جينا في نوفمبر خلاص الآن الاجتماع النهائي لازم نقرر، عشان بعدها لازم نرفع المجلس الشؤون الاقتصادية يوافق على الميزانية، بعدين نرفع للمجلس الوزراء. كنت تعبان منهك في الإعداد الاجتماع. دخلنا الاجتماع وكنت أحاول أقنعه ب 975 وأقول له ليش. واستمر النقاش هذا يمكن على الأقل 3 ساعات ونص 4 ساعات، جت ساعة 2 تقريبا. صوتوا بالأغلبية مع القرار اللي فيه ماخذ فيه رأي الأمير بالأغلبية، يمكن أغلبية صوتين. مشى طلع القرار من اللجنة المالية. من بعد بكرة كان عندنا العرض على المجلس الاقتصادي، سموه رئيس المجلس الاقتصادي. في المجلس الاقتصادي يبدو الأمير قرر إنه ما يحضر، أوكي، يرفع الحرج لأنه هو مصوت أصلاً مع القرار هذا اللي مر بالأغلبية، فيبدو إنه يبغى يرفع الحرج. تناقشنا، استخدمت مهاراتي القانونية في الترافع، اقتنعوا وصدر القرار بالأغلبية على الرقم المخفض. أرسلت رسالة
قلت له خلصنا الآن اجتماع المجلس الاقتصادي، عرضت عليهم توصية اللجنة المالية والخيارين، وصوت الأعضاء ضد قرار اللجنة المالية أنه بالرقم الثاني. رد عليه بس رد واحد كذا، نمشي مع الحوكمة. الحكومة دخلت الآن في مسار أنها تفصح عن بيانات مالية لم يسبق أن الحكومة فصحت عنها، أنها تقول أنا بنفق بعد 3 سنوات كذا، أني بأصرف بعد 4 سنوات أبصرف هذا المبلغ مثلا. دخلنا بعدين انتقلنا إلى مرحلة الإفصاح، وكان هذا دور معالي محمد الجدعان في الموضوع هذا، أنه أصر كثير على أنه يجب أن نفصح. تقارير ربع سنوية لازم نفصح، نص سنوية لازم نفصح، ما يسمى بالبري بادجت ستيتمنت لازم نفصح. أنا من الأشخاص اللي كنت في أحيانا أعارض معالي محمد على الموضوع هذا وأقول له ما يحتاج، الوضع ما يسمح لنا نعلن وكذا وكذا، ومع هذا كان يصر معالي محمد أنه لا نفصح، لازم نفصح في كل الأحوال، سواء أداءنا المالي كويس أو أداءنا المالي سيء لازم نفصح. واليوم أصبح الإفصاح طبيعي، ما عاد يمثل مشكلة ولا هاجس لنا. في هذا التوقيت اللي قاعدين تشوفون فيها الحلقة، فريق ميزانية 2024 شغالين على إعداد الميزانية الجديدة، رغم أننا تونا في الأشهر الأولى من عام 2023. وهذه من مكاسب برنامج الاستدامة المالية، أحد برامج تحقيق الرؤية اللي يهتم بالتخطيط متوسط المدى. فصار عندنا خطة مالية لمدة 5 سنوات، ومن أهم ثمار هالخطط تقليل العجز المالي اللي تحول من عجز 365 مليار ريال في 2015 إلى فائض 90 مليار ريال في ميزانية 2022. وأكيد التحسن في أسعار البترول له دور، لكن لازم ما نغفل التحول الجوهري اللي صار في طريقة إعداد الميزانية وطريقة تخطيطنا المالي والربط الذكي بين ميزانياتنا ومستهدفاتنا الاستراتيجية. لما تضع الرؤية، تضع أنه هذه مستهدفات وهذه الأشياء اللي ممكن نحققها وهذه الفرص اللي عندنا وهذه القدرات اللي عندنا، سواء قدرات بشرية أو ثروات طبيعية أو فرص اقتصادية وقدرات مالية عند المملكة العربية السعودية، تترجم هذه الاستراتيجيات. هذه الاستراتيجيات قد تكلف في السنة ميزانية 2 تريليون ريال، تذهب للمكتب المالي، اللجنة المالية. المكتب المالي يعمل، يقول لك والله أنا قدرتي عشان أحافظ على مالية الدولة أني أصرف من 800 تريليون ريال سعودي. تعود مرة أخرى مكتب الاستراتيجيات، تضع أولويات الاستراتيجيات، تؤجل بعضها، تمدد بعضها، تخفض تكاليف بعضها، حتى نصل إلى الموائمة المالية المناسبة للسنوات القادمة.